عاصفة اجتاحت مواقع التواصل الاجتماعي في مصر حول قضية خلقت حالة من الرعب والفزع تتعلق بتعاطي مخدر GHB أو ما عرف إعلاميا بمخدر الاغتصاب. تفاصيل والقصة بدأت عندما نشرت وزارة الداخلية المصرية بيانا عبر منصاتها تعلن فيه إلقاء القبض على شخص من جنسية غير مصرية بتهمة الاتجار بالأقراص المخدرة GHB عبر شرائها من أحد المواقع الإلكترونية. وتابعت الداخلية في بيانها أن التحقيق في القضية كشف تفاصيل في غاية الأهمية، حيث عثر بحوزة ذلك الشخص على 180 لترا من مخدر الاغتصاب كان يحضر لبيعها في الأسواق المصرية. أما عن عملية البيع التي كان يخطط لها فقد تبين وفق بيان الداخلية أن بطلته هي صانعة محتوى تحمل الجنسية المصرية، حيث قامت بالترويج للمخدر عبر وسائل التواصل الاجتماعي بهدف بيعه. وبعد نشر البيان الأمني تفاعل المصريون بشكل واسع مع القضية التي شكلت صدمة لكثيرين بعد خروج العديد من الخبراء للتحذير بشكل كبير من مخاطر هذا المخدر. وفقا لصندوق مكافحة الإدمان، عقار GHB يصنع من مادة كيميائية ويصنف من العقاقير النفسية ويستخدم في التخدير، إلا أنه تبين أن له استخدامات أخرى تمثل أبعادا إجرامية وغير قانونية تمثلت بإعطائه للفتيات بنية الاغتصاب. وفق خبراء فإن المخدر يعمل على دخول الفتاة في مرحلة من الغيبوبة الحسية وفقدان التركيز والسيطرة على أفعالها لمدة قد تصل حتى إلى 24 ساعة.